السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس جديد واللي هو جينيتيك 1 اس في اي اس 4. دونك بالنسبه لهذا الكور هذا ان شاء الله غادي نشوفوا بعض التعاريف واللي مهمين ضروري خصك تفرق بيناتهم في الجينيتيك، اي بعض الانقسامات منهم الميتوز الميوز اي لو سيكل دو في اي مختلف انواع التزاوجات او الغوكومبينون اللي عندنا في الجينيتيك. بالنسبه للاس 4 الكود جينيتيك هادشي اللي كيشملنا واللي كيتحطوا في التمارين والامتحانات كتار. دونك بالنسبه للمرحله الاولى قلنا لي نوسيون، يعني الديفينيسيون اللي خصنا نعرفوهم. عندنا لا جينيتيك. La génétique est l'étude des caractères biologiques héréditaires, l'existence de gènes et les règles gouvernant leur transmission de génération en génération ont été découvertes par Gregor Mendel en 1866. دونك بالنسبه للجينيتيك هي واحد ليتيد بيولوجيك كيدرسنا الكاركتير بيولوجيك هيريديتير، يعني ما كيدرسناش اي كاركتير، كيدرسنا غير المميزات الوراثيه اللي كينتقلوا عبر الوراثه. اي ليكزيستونس دو جين تموضع لي جين اي لي ريغل غوفرنون لو ترانسميسيون دو جينيراسيون اون جينيراسيون، حتى الريغل اللي كتسببنا او اللي كنقلنا لانفورماسيون او ديك الكاركتير من جينيراسيون لجينيراسيون واحده اخرى. دونك بالنسبه للجينيتيك هي واحد ليتيد كيدرسنا دي كاركتير بيولوجيك وراثيه هيريديتير اي تموضع لي جين، وكذلك لي ريغل او الخاصيه اللي كتمكننا لانفورماسيون تنتقل من جينيراسيون لجينيراسيون واحده اخرى. اي عندنا لي جين séquence de nucléotides de l'acide désoxyribonucléique contenant l'information nécessaire pour la synthèse d'un acide ribonucléique ou d'un protéine. بالنسبة للجين هو واحد séquence nucléotide de l'acide désoxyribonucléique، هو واحد سيكونس، واحد سلسله النيكليوتيدات. قلنا حنا عندنا النيكليوتيدات كاينين 4 بالنسبه للدي ان، كاين التيمين والادينين والسيتوزين والغوانين. هاد لي جين كيتكوننا من هاد 4 النيكليوتيدات اللي كيسميوهم الاسيد ديزوكسي ريبونيكلييك كونتونون لانفورماسيون اللي كيحتويونا على ديك لانفورماسيون ديال الانسان ولا جسم الانسان كامل، يعني الصفات، الامراض، الميتاسيون، اي حاجه في جسم الانسان كتكون في لي جين. contenant l'information nécessaire pour la synthèse d'un acide aminé ribonucléique et d'un protéine، يعني كيحتوينا على لانفورماسيون الاساسيه اللي كيتم التركيب بها لاسيد ريبونيكليك او البروتين. والبروتين هو اللي كيعبرنا يعني على الصفه، مثلا كلون العينين عنده واحد البروتين ديالو هو اللي كيعبر على اللون العينين الشخص اللي كيتميز بهم. دونك بالنسبه للجينوم، génome ensemble de l'information héréditaire d'un organisme présente en totalité dans chaque cellule. بالنسبة للجينوم هي واحد المورثة، يعني ensemble d'information héréditaire d'un organisme. كنجيو للجين او لا دي ان كنقطعو منه واحد الطرف صغير، هذا كنسميوها الجينوم، يعني واحد المورثة اللي كتكون فيها اونسومبل دانفورماسيون، كيكون فيها واحد المجموعه د لانفورماسيون الوراثيه دان اورغانيزم بريزونت اون توتاليتي دون شاك سيلول. دونك بالنسبه للكروماتين، الكروماتين ان كومبلكس نيكليوتيك كي فورمي بار لا دي ان اي لي بروتيين. الكروماتين هو ديك لا دي ان ملي كيتجمعنا كامل وكيكون مشبك. عندنا الكروماتين او لا كيكون عندنا كيتلولب هيدا و كيتبان باغ اكزومبل بحال هيدا. هذا هو الكروماتين. الكروماتين هو واحد الكومبلكس نيكليو بروتييك كي فورمي بار لا دي ان اي دي بروتيين. هنا كيكون عندنا لا دي ان ملولب اي دي بروتيين معاه. علاش؟ حيت حنا كنعرفوا لا دي ان كيتكوننا من جوج حوايج، كيتكوننا النيكليوتيدات، ديك السلسله ديال النيكليوتيدات اي لي بروتيين. دونك بالنسبه للنيكليوزوم،
Nucléosomes comprennent de l'ADN et des protéines. Des histons sous forme d'octamères et des protéines non histons. بالنسبة للنيكليوزوم هو واحد البارتي د الADN اللي كتميزنا الADN باش كيتكون. حقنا هو واحد الكومبروندر دو l'ADN، واحد الجزء د l'ADN اي دي بروتيين كيكون فيهم دي هيستون اوكتامير وواحد البروتين نو هيستون. بحال مثلا كيكون عندنا 4 دي بروتين، هادو الهيستون اوكتامير كيكونوا 4، كيجي اللولب الADN كيدور عليهم، وباش يبقى هاد الADN شابر عليهم كيجي واحد بروتين اخر نو هيستون كيكون عندنا هنا كيشدنا اللولب الADN باش كيبقى شابرنا على ديك لي بروتين. هذا هو نيكليوزوم، قلنا كيتكون من الADN اي دي بروتين. هاد 4 هادو كيستماو هيستون سو فورم دوكتامير اي دي بروتين نو هيستون كيكون هذا كيشدنا ديك l'ADN باش كيبقى شابر على ديك لي بروتين. دونك هادو هما التعاريف اللي يعني مهمين خصك تميز بيناتهم في الجينيتيك. ودابا غادي نشوفوا الكومبوزيسيون اي ستركتور د l'ADN. وبالنسبه للكومبوزيسيون اي ستركتور دو l'ADN غادي نشوفوا فيها الكومبوزيسيون ماش كيتكون l'ADN اي ستركتور ديالو. دونك في المرحله الثانيه كومبوزيسيون اي ستركتور دو l'ADN، عندنا l'ADN et l'ARN sont des macromolécules constituées de longues polymères linéaires. يعني هنا عندنا سواء l'ADN ولا l'ARN sont des macromolécules، ما يمكنلكش تشوفهم بالعين المجرده، تستعمل ميكروسكوب فوتونيك او لا الكترونيك. constituées de longues polymères linéaires، هما واحد الزوجين جوج اللولبين دايرين على بعضهم. c'est-à-dire d'un échelonnement d'un grand nombre de molécules unitaires à polynucléotides. Chaque addition se fait par l'établissement de la liaison phosphodiester. هنا يعني هو واحد échelonnement، واحد السلسلة d'un grand nombre de nucléotides unitaires كتشكلنا. هاد السلسلة كتشكلنا من واحد العدد كبير د النيكليوتيدات اللي قلنا فيهم 4، كاين ادينين والتيمين السيتوزين الجوانين. polynucléotides, chaque addition se fait par l'établissement de la liaison phosphodiester. هاد النيكليوتيدات كيترابطوا لنا مع بعضهم بواحد الروابط هيدروجينيه اللي هما فوسفوديستر. بالنسبه للنيكليوتيدات عندهم واحد القانون ديالهم ان كيكون عندنا التيمين كيرتبطنا مع الادينين بجوج روابط هيدروجينيه، او السيتوزين كيرتبطنا مع الجوانين بثلاثه د الروابط هيدروجينيه. وهيدا كتبقى ماشيه السلسله حتى كنحصلوا على un échelonnement de grand nombre de molécules de nucléotides. Donc بالنسبة لهذا النيكليوتيد هو l'unité de construction de l'ADN. يعني النيكليوتيد هو الأساس أو لا هو اللي كيشكلنا ديك السلسلة د l'ADN. قلنا كاينين 4، كتكون عندنا الأدينين مع التيمين أو السيتوزين مع الجوانين. هذا دايما إلا لقيتي يعني الادينين مع السيتوزين كتسمى ميتاسيون او لا كتكون وقعت لنا واحد الميتاسيون، كيكون واحد الخلل في المورثه ديالنا. دونك عندنا دو جروب دو باز. بالنسبه لدو جروب دو باز عندنا الباز بيريك اي الباز بيريميديك. بالنسبه للباز بيريك كتكون فيها الادينين اي الجوانين. بالنسبه للباز بيريميديك كتكون عندنا السيتوزين التيمين اي لوراسين. بالنسبه للارين ميساجي اختلاف ما بين الADN الى غير ميساجي، عندنا الADN فيه الادينين والتيمين والسيتوزين والجوانين، مي الARN فيه الادينين فيه اليوراسين والتيمين والسيتوزين والجوانين. بالنسبه للباز الفرق كيفاش كيفرقوا بيناتهم هي ما بين ديك الستركتور ديك الادينين او لا ديك لاشين ديالهم اللي كنعدلوها. بالنسبه للكومبوزيسيون ستركتور د l'ADN قلنا كيتكون من النيكليوتيدات اللي هما 4 وكيترابطوا لنا مع بعضهم بليزون فوسفوديستر اللي هما روابط هيدروجينيه.
والنيكليوتيدات كيمشيو على حساب التقابل ديالهم، يعني التيمين مع الادينين، السيتوزين مع الغوانين. دونك هذه هي ستركتور ديال الادي ان. دابا غادي نشوفوا كيفاش كنتقلنا لانفورماسيون. وبالنسبه كيفاش كتنتقلنا لانفورماسيون عبر الاجيال غادي نشوفوها في هذه المرحله هذه، واللي هي كونسيرفاسيون اي ترانسميسيون دو لانفورماسيون جينيتيك. يعني كيفاش كتنتقلنا هاد لانفورماسيون جينيتيك. عندنا جوج د الفينومين اللي مهمين بزاف، واللي هما لا ريبليكاسيون اي لا ريبرودكسيون. هادو دو فينومين ضروريين باش تنتقلنا لانفورماسيون عبر الاجيال. بالنسبه لا ريبليكاسيون اي لا كاباسيتي دي موليكول دي ان de se reproduire, donc d'être capable de fabriquer de nouvelles molécules d'ADN strictement identiques à la molécule originale, dont sans que cette opération exige une source d'information d'autres que celle fournie par cette dernière. بالنسبة للريبليكاسيون هي كد ريبليكينا لا دي ان او لا كضاعفنا لا دي ان انطلاقا من السيلول مير، كتوقعنا واحد ديفيزيون وكينقسمنا الخليه، كيبقى فيها واحد الممبران واحد البغان لا دي ان، والسيلول الاخرى كيبقى فيها بغان لا دي ان، وكتوقع لهم الريبليكاسيون باش كيتضاعفوا. وكذلك كيبقى يتكاثر لنا لي سيلول، وكل ما تكاثروا لنا لي سيلول كيكون عندنا لا دي ان مضاعف، واللي كتعطينا انا قلنا donc être capable de fabriquer de nouvelles molécules d'ADN. كنتجنا واحد الموليكول d'ADN جديد strictement identique à la molécule originale، يعني شبيه بالموليكول اوريجينال. هنا بالنسبه للريبليكاسيون قلنا كنتجنا دي موليكول d'ADN جدادين شبيهين بالنسبه لي موليكول d'ADN الاصلي. وعندنا la reproduction et la propriété la plus essentielle de tous les êtres vivants, c'est la capacité de donner naissance à de nouveaux individus qui leur sont semblables, mais en fait c'est à l'échelle cellulaire que cette reproduction se réalise. بالنسبة la reproduction أو التكاثر، حنا كنعرفوا اي انديفيدي باش يستمر او لا باش يتكاثر او لا باش يبقى موجود خاص توقع لنا الريبرودكسيون وباش يحافظ على الفصيله ديالو في الكون. بالنسبه للريبرودكسيون الى بروبريتي لا بلي اسونتيل، يعني هي الاساسيه لجميع الكائنات الحيه باش يبقاو موجودين. C'est la capacité de donner naissance à de nouveaux individus. بالنسبة لنا للريبرودكسيون كتعطينا واحد انديفيدي جديد اللي شبيه للأصلي. ولا رجعنا وشفنا يعني علاش كنلقاو ان كتعطينا ديك الانديفيدي شبيه للأصلي، حيت كيتم انتقال الجينات او لا دي ان ديك الام او الاب للابن. على ديك الشيء كيكون عنده نفس الصفات، نفس المظاهر، نفس كل شيء. Donc qui leur sont semblables كيكونوا متشابهين، mais en fait c'est à l'échelle cellulaire que cette reproduction se réalise. يعني هنا كتكون عندهم علاقة مع بعضهم. هنا كل ما تكاثرتنا لا دي ان ضعفنا وتكاثروا لنا الخلايا كيبقى محافظين على لا دي ان، ما كينقرضش ولا ما كيموتش في مرة. وهنايا كيبقاو محافظين على لانديفيدي وكيبقى لنا مستمر عن طريق الريبرودكسيون. اذا هنا باش انتقلنا واحد لانفورماسيون جينيتيك كيوقعوا لنا جوج لي فينومين اللي مهمين، قلنا هي الريبليكاسيون اي الريبرودكسيون. دابا غنزيدو نتعمقوا شويه وغنشوفوا كيفاش كتتم الريبليكاسيون وشنو هما الميكانيزم ديالها. وبالنسبة لا ريبليكاسيون دو لا دي ان، عندنا هنا ريبليكاسيون دو لا دي ان دو دوبلومون دو توت لا دي ان افون لا ديفيزيون سيلولير. هنا في كل ديفيزيون سيلولير ملي كيتسالى لنا كتوقعنا الريبليكاسيون دو لا دي ان، حيت كيكون عندنا دو سيلول فيهم واحد البغان لا دي ان. دونك عندنا لا ريبليكاسيون دو لا دي ان ensemble de mécanismes biochimiquement complexes
se fait peu de temps avant la mitose. هي واحد لونسوم مجموعة لي ميكانيزم بيو شيميكومون اللي كتمنى في واحد البو دو طون افون لا ميتوز. افون كل لا ميتوز اي سيليل وقع لها لا ميتوز كيتم موراها لا ريبليكاسيون دو لا دي ان اي بروندر انفيرون 7 ساعات 7 اور الوغ كو لا ميتوز الميم نو دور كون اور. يعني هنا الريبليكاسيون دو دي ان كدينا وقت كتر من لا ميتوز ديفيزيون دو ميتوز. Après une phase de croissance, les deux nouvelles cellules pouvant entamer une nouvelle mitose. هنا ملي كتمنا الفاز دو الكرواسونس اللي هي كيتم فيها الريبليكاسيون دو لا دي ان كترجعنا لا دي ان في دو بران يعني في دوزين في الحاله العاديه ديالو لي دو نوفيل سيلول فيل ديك الخلايا اللي جاونا عن طريق ديفيزيون جدادين كيتعدوا لديفيزيون الميتوز نوفيل ديفيزيون ميتوز. هنا بالنسبه لا ريبليكاسيون دو لا دي ان حنا كنعرفوها كتم في النوايو وبالنسبه لكل خلايا سالات الديفيزيون ديال هاد الميتوز خاصها ضروري دير الريبليكاسيون ديال الدي ان باش تكمل الديفيزيون ليماجي حيت بالنسبه لي سيلول فيل كيكون فيهم ان سول بران ديال الدي ان خاصها ضروري دير الريبليكاسيون باش ترجعنا دوزين ويمكن لا تكمل لي ديفيزيون ديالها وتستمر باش يمكن نوقع الريبرودكسيون ويبقى لنا التكاثر ويبقى لنا الصفات كينتقلوا عبر الاجيال. دونك هذه هي نظرة على الريبليكاسيون دو لا دي ان ودابا نشوفوا الميكانيزم ولا اهم ميكانيزم د هاد الريبليكاسيون هذه. بالنسبه للميكانيزم د الريبليكاسيون د لا دي ان عندنا 5 لي ميكانيزم اللي كتمر بهم هاد الريبليكاسيون واللي ضروريين. دونك بالنسبه للريبليكاسيون د لا دي ان الميكانيزم الاولى اللي كتمر بها هي شاك موليكول د دي ان سو ديرول اي سو سيباري en deux brins par prise des liens hydrogènes. هنا كنعرفوا كل موليكول د دي ان كيكون داير على بعضو او ديك اللولبين كيكونوا ملويين على بعضهم وفي البدايه د الريبليكاسيون كيتم ديرول سو ديرول دو سي بران يعني كيتفسخوا لنا ديك اللولب ديالهم يسو سيباري كيفترقوا عن بعضهم باش par prise des liens hydrogènes كيتم تكسير ديك الروابط الهيدروجينيه ما بين لي بغا باش كيتفرقوا لنا على بعضهم باش كتشكل لنا عيون الناسخه. اذا ملي كيتم ديغول د هاد البغا هذا والسيباراسيون ديالهم كتجينا الميكانيزم الثانيه اللي هي دي نيكليوزيد تري فوسفات د دي ان ديجا سانتيتيزي اي بريزونت دون لونيون s'approchant des extrémités 3' des deux brins d'ADN en formation. بالنسبه باش يتشكل لنا اللولب جديد كنحتاجوا النيكليوتيدات وهنا في وسط النوايو كيكون عندنا ديجا النيكليوتيدات كاينين يعني النيكليوزيد تريفوسفات ديجا سانتيتيزي دون لو نيو يعني موجود في وسط النوايو et s'approche des extrémités 3' des deux brins d'ADN en formation. وكيبدا لنا ليكستريميتي ديالو من 3 بريم حتى ان 5 بريم. هذا هو المنحى د الريبليكاسيون ديالو ما كيجيناش من 5 بريم ل 3 بريم اذا كيمشي لنا من 3 بريم ل 5 بريم. والمرحله الثالثه اللي هي لي نيكليوزيد ساباريان او باز دو لا دي ان بار لي ليان هيدروجين اي سولون لي ريغل دو كومبليمونتير. بالنسبه لهاد النيكليوزيد اللي عندنا في النوايو طريقه الترتيب ديالهم ولا التصنيف ديالهم او بران دو لا دي ان بار لي ليان هيدروجين كيرتبطوا لنا مع النيكليوتيدات القدامين بالروابط الهيدروجينيه. وقلنا حنا كل نيكليوتيد كيتقابل مع اخر مثلا عندنا الادينين كيتقابلنا مع التيمين والسيتوزين كيتقابلنا مع الغوانين. اذا كان العكس كتسمى هذيك ميوتاسيون عيد تنتج لنا واحد الخلل. اذا هنا قلنا في هذه المرحله لي نيكليوزيد ساباريان او باز دو لا دي ان par les liens hydrogènes بالروابط الهيدروجينيه et selon les règles de complémentaire يعني les règles de التقابل الادينين مع التيمين والسيتوزين مع الغوانين. والمرحله الرابعه اللي هي لا دي ان بوليميراز ان انزيم libérer le pyrophosphate de chaque nucléoside qui s'ajoute. لا دي ان بوليميراز هو اللي كيرتب لنا ديك لي نيكليوزيدات
كيشدنا كل كيليبيري لنا لا بيريفوسفات دو شاك نيكليوزيد كي ساجوت. يعني مثلا عندنا الادينين، هو كاين واحد الادينين بوليميراز تي ترانسفير كيجي لنا التيمين، هو اللي كينقلوا لنا كيربطوا لنا مع الادينين. اذا هاو كيزيد عاد كيلقى لنا السيتوزين كيمشي كيجيب لنا الكوانين، حيت هو اللي كيختار لنا النيكليوزيد اللي غيتقابلنا مع خا. اذا بالنسبه للمرحله الخامسه عندنا لي دو نوفيل موليكول د دي ان سون رولون اي اون دوبل هيليز. دو نوفيل موليكول د دي ان هذه هي المرحله الاخيره. ملي كيتشكلنا البغان جديد كيتسالى لنا الريبليكاسيون ديالهم، كتم ديك الديغول ديالهم، ديك التلولب ديالهم كيرجع كما كان وكيعطينا دوبل هيليس كينتج على دو نوفيل د دي ان. هنا كنكونوا سالينا لي ميكانيزم د الريبليكاسيون د دي ان، باقي ان شاء الله غادي نتعمقوا فيهم اكثر وغنفهموهم اكثر. ودابا هنا كنكتفي غير بهذا الشيء هذا، يعني باش كدي غير لمحه على الجينيتيك باش دي واحد النظره باش ندخلوا في التزاوجات وما يكونش كاين واحد الغموض ولا شي حاجه بحايده. دونك كنتمنى نكون فيتكم شي حاجه، وحتى الا ما كانتش شي حاجه مفهومه ولا بغيتو نزيد نوضح شي حاجه اكثر، بامكانكم نزلوها في لي كومونتير. والله يعاونكم والله يوفق الجميع. ما نساوش ديروا جيم وابوني للقناه وتهلاو.